ابنة صديق مقرب من القيصر الروسي، والدها سيناتور في مجلس الشيوخ بروسيا، لكنها اختارت الصفة المقابلة له تماماً. أشعلت غضب بوتين برفضها حربه المقدسة على أوكرانيا، واستفزت جهاز الأمن الفيدرالي المرعب، وأجبرت والدها على الخروج علنية ليصفها بالخائنة والمجرمة وعدوة الشعب. ديانا إيزاكوفا، طفولة بائسة. أنا ضد هذه الحرب، لا حرب. يمكن القول إنني لم أختر هذه الحكومة، لكنني انغمست في صمتي وتقاعسي وخوفي على حياتي، رغم علمي بقسوتها وفسادها. ليس فقط شعبنا، بل حتى الجيران يعانون أيضاً بسبب قوتنا. منشور على حسابها على إنستغرام كتبته ديانا إيزاكوفا ذات 25 عاماً، وابنة السيناتور الروسي إدوارد إيزاكوفا، وعدة متابعيها بتفاصيل أكثر عن تجربتها القاسية خلال الأشهر 5 الماضية، ومعلنة أنها طلبت اللجوء في بلد جديد وهربت من الجحيم. فمن هي هذه الشابة؟ اسمها ديانا إيزاكوفا، وهي ابنة السيناتور المقرب من بوتين إدوارد إيزاكوفا من زواجه الأول. تركت منزل والدها منذ سنوات بسبب خلافات كثيرة بالأفكار بينهما، وبسبب الخلافات العائلية الكبيرة التي كانت تجري في منزلها. وقد حاولت إنهاء حياتها 6 مرات على الأقل بحسب اعترافاتها في مقابلة أجرتها مع قناة BBC، حيث تحدثت عن أنها دائماً كانت فتاة محطمة وبائسة بسبب قسوة والدها وجفائه، حتى أنها لم تتشجع على إكمال تعليمها. ورغم أن والدها كان عضواً في مجلس الشيوخ الروسي، إلا أنها عاشت وضعاً معيشياً صعباً. عام 19 و2000 تصالحت الفتاة مع والدها وانتقلت للعيش معه ومع زوجته الثانية وأطفاله ال3 منها، إلى أن بدأ يكتشف أن ابنته تحمل أفكاراً مناهضة لصديقه المقرب ورئيسه الذي يطيعه طاعة عمياء، فقرر قطع علاقته نهائياً بابنته، خاصة بعد دفاعها عن المعارض الروسي البارز أليكسي نافالني، حيث شاركت عام 2020 في مظاهرة في سوتشي للدفاع عنه. الهاربة من جحيم القيصر. مع اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية في إبريل 22 و2000 اتخذت ديانا موقفاً معارضاً للحرب، وكانت تنشر منشورات تكشف فيها رأيها تجاه بوتين وحربه، وتحدثت علانية عن أنها ترى أن هذه الحرب جريمة. ولم تكتفي بالمنشورات المعادية والمناهضة لبوتين وحربه، بل بدأت تشارك بمظاهرات ضد الحرب، وكانت تقريباً أول روسي يخرج ليتحدث بصوت عال عن الحرب، والشخص الوحيد الذي تحدث بصوت عال ضد الحرب، حتى خرجت في 27 من إبريل في مسيرة مناهضة للحرب، وكانت تهم بوضع منشورات مناهضة للحرب من تصميمها الخاص على الجدران. حين انقض عليها أشخاص بملابس مدنية اكتشفت لاحقاً أنهم رجال شرطة، وتم استجوابها في مركز الشرطة لمدة 6 ساعات، وضغطوا عليها مستغلين اسم والدها الذين خوفوها به، ووعدوها بعدم إبلاغه بالأمر إن تعاونت معهم. وفي اليوم التالي، وفق التفاصيل التي شرحتها لBBC، استدعاها جهاز الأمن الفيدرالي المرعب لتصل الأنباء إلى والدها، بعد أن انهالت عليه الاتصالات من المسؤولين يبلغونه بالحادثة. ولم تنتهي من استجوابات الأمن حتى بدأت ضغوطات والدها عليها، الذي كان يطلب منها أن تتطوع في الجيش الروسي في دونباس وتزور الأماكن التي تعبر عن مجد جيش الاتحاد السوفيتي. وعاشت ضغوطاً كبيرة من والدها والأمن الفيدرالي حتى تمكنت أخيراً من الهرب من روسيا نهائياً، متوجهة إلى جورجيا، هاربة من جحيم بوتين ووالدها الذي يؤيده تأييداً أعمى بحسب قولها، والذي خرج يتبرأ منها علناً ويصفها بالخائنة والمجرمة وعدوة الشعب. إدوارد إيزاكوفا،
عضو في مجلس الشيوخ من مقاطعة خانتي مانسيسك المستقلة المدرجة على قوائم عقوبات المملكة المتحدة والاتحاد الأوروبي وكندا، وهو من المؤيدين والمقربين من القيصر الروسي بوتين. وقد زار ذات يوم عائلة ضابط مخابرات روسي قتل في أوكرانيا، وخرج مصرحاً: أنا فخور بأن هؤلاء الشباب يدافعون عن بلادنا.